على الصعيد الصحي، أعلن مدير مكتب الصحة والسكان في محافظة المهرة عوض سعد مبارك عن تشديد الإجراءات في جميع المنافذ البرية للمحافظة مع انتشار موجة جديدة لفيروس كورونا في محافظة حضرموت. وطالب مبارك في تصريح للمهرية جميع المواطنين في المهرة بأخذ الحيطة والحذر والتقيد بالإجراءات الصحية تجنبا للإصابة بالموجة الثانية لفيروس كورونا المستجد. بناء على توجيهات معالي وزير الصحة العامة والسكان الدكتور قاسم بحيبح يوم أمس الأول حول التأكيد على ضرورة اتخاذ الإجراءات اللازمة في المنافذ وفي كافة المناطق الخاصة مع انتشار حالات الجولة أو الموجة الثانية من حالات كورونا. وعلى ضوء ذلك قمنا بالتنسيق مع السلطة المحلية ممثلة بالأخ محافظة المهرة رئيس المجلس المحلي في المحافظة، والذي وجهنا بضرورة اتخاذ الإجراءات اللازمة على مستوى المحافظة وعلى مستوى المنافذ. طبعا محافظة المهرة توجد لديها 3 منافذ رئيسية التي تطل على دول الجوار، واللي هي منفذ الشحن البري ومنفذ صرفية البري وكذلك ميناء نشطون. كذلك لدينا منافذ داخلية تربطنا بمحافظة حضرموت، خاصة في الآونة الأخيرة وبناء على التقارير الواصلة من وزارة الصحة وكذلك من المحافظات المجاورة، هناك انتشار في حالات كوفيد 19 في محافظة حضرموت. إلى ذلك كشف مدير الصحة والسكان عوض سعد مبارك عن انتشار وباء السعال الديكي وسط النازحين والمهمشين في منطقة نشطون. وقال مدير الصحة للمهرية إنه تم تسجيل إصابة 37 حالة بالسعال الديكي في نشطون خلال اليومين الماضيين، مؤكدا تشكيل فريق طبي متخصص للنزول وتحويل الحالات المصابة كافة إلى مستشفى الغيضة ليتلقوا الرعاية الصحية. بالنسبة لانتشار بعض الحميات، نعم انتشرت بعض الحميات في محافظة المهرة سواء كان الطنك أو غيرها من الحميات، وكذلك انتشرت بعض الحالات السعال الديكي في منطقة نشطون خاصة بين المهمشين. ونحن سبق وأن قمنا بحملة في العام الماضي تقريبا في مثل هذه المواعيد أو في مثل هذا التوقيت في منطقة نشطون، والآن ظهرت عندنا بعض الحالات وارسلنا على ضوء هذه البلاغات ارسلنا فريق مكون من 6 أشخاص بينهم احد الاطباء متخصصين اطفال وكذلك فريق الاستجابه السريعه الى منطقه نشطون. وتبين ان هناك ما يقارب 36 حاله، منها حوالي 20 حاله او يزيد حالات سعال ديكي، وقمنا بما يلزم هذه الحالات من علاجات ومن تحويل بعض الحالات الى مستشفى الغيضة المركزي، واللي يعتبر المرجعيه الاساسيه لمحافظه المهرة.